Merci beaucoup, merci. كان قلنا على الاسم وال emplacement تاع بالضبط وين؟ في البحيرة Lac 1، مقابل المدرسة الابتدائيه، بحذا ال headquarter نتاع Total. اي c'est quoi اللي عندكم spécial هنا؟ سامحني؟ شنو عندكم spécial هنا؟ كل شيء spécial، انا spécial، coffee spécial، our signature drinks، everything is special، كل شيء. اعطيني قبل ضربه من هنا، اضرب من هنا، اضرب من هنا من الاول. ايش عندكم هنا؟ Donc القهوة نتاعكم ال spéciale؟ البن نتاعنا 100% ارابيكا، نجيبوا فيه من لبنان. Voilà، لبنان. لبنان. علاش لبنان؟ لبنان خاطر لبنان اول ما عملت formation كان معنا سيد لبناني هو اللي عمل ال formation، وقعدت هكا ديما معاه contact، donc هذا البن هو اللي يجيب في تونس، هذاك علاش نخدم معاه. السيد عكريا c'est un ami en commun. Ami en commun، qualité باهيه، هذاك علاش عندي ثقة فيها. Donc هنا الباريستا، ايش عندكم؟ اسمع، وريني اللي هي نحب الرأي هذيك الكبيرة هذيك، شو الحكاية هذه؟ خليني direct ولا خد ولا نحبوا حاجة باش نقيسوا بها. لا، اعطيني حاجة نقيسوا بها. iPhone، هذا iPhone 5. شنو هذا؟ حل est-ce que direct ولا حل؟ هاي 400، هذا all hot beverages latte هوني 473 ملي. واو، نص لتر. نص لتر. واو. نص لتر. هاي البرش باهي. وتو تعمل juste توريني le guide vers la lumière بلاصة. Voilà, هذه partie الوطنية، c'est une belle journée. C'est une belle journée. It's a beautiful day. On dirait que c'est الحب نتاع يوكا. Yes, more or less. باهي. More or less. عندك هنا مكتبة فارغة déjà، مازال فارغة. المكتبة فارغة. اي. المكتبة كل الكتب هذوما الكل it's my personal collection of books. هوني و upstairs. باهي، نشوف upstairs صح؟ Okay. Voilà، donc هذه l'espace فوقاني هاي، هذا non-fumeur تبان. ممنوع تدخين هوني. وهذه salle de réunion صح؟ Est-ce que Workspace. Workspace، معناها هذه partie workspace نتاع القهوه. Yes. معناها كي واحد بيخدم هنا quietly في الحس يجي هنا. Est-ce que ثم système تاع réservation ولا حاجة؟ No. You are welcome. لا، لكن انا At least not for now. Not for now. حاليا لا. ما انا نحب نعمل réunion مع جماعة نتاعي، شنو نعمل معناها؟ مرحبا. Direct من غير réservation، غير حتى شيء. مرحبا. But if it's معناها باش يجيو برشا عباد كيما اليوم الصباح جاو 50 customer، de préférence يكلمونا قبل، جملة نحن حاضرين، اما مرحبا بك في اي وقت. Voilà، donc هذه ال partie workspace نتاع القهوة. Yes. وهذه partie اللي تسمى رايده شويه، donc ثم موزيكا هنا قاعد تمشي. Donc voilà، donc انت حابب تعمل système نتاع قهوة في وسط workspace، في وسط قهوه. Yes، اما برشا توا قهوة من اللي انا كنت نقرا، معناها من كنت في نقرا، ايا وين الاولاد، وين نتقابلوا، وين باش نقراو، وين نمشيو. اغلبية القهاوي يا برشا موسيقى، يبداو حاطين روتانا TV في التلفزة يا هكا جوج. هذاك علاش حبيت انا اللي في مخي ال project upstairs كله مخصص لل اللي يحب يقرا، يحب يخدم، يحب يعمل meeting، عنده startup ما عندوش مكان وين يتقابلوا، عنده جمعية يحب يتقابل هو شركاء، يجيو هوني مرحبا. Est-ce que ثم des formules تاع des abonnements ولا حاجة ولا juste ي consommer روحه؟ مرحبا، consommer، consommation drink، ال huge drink هذاك تنجم تقعد به النهار كامل. وال connexion شنو احوالها ال connexion بالضبط؟ ال connexion the best WiFi connection في تونس. اعطينا un chiffre، قداش؟ Un chiffre 100 ميجا. 100 ميجا. واو، ça c'est Fibre optique. 100 méga، ça c'est un chiffre clé. باهي، donc pour conclure، معناها انا نحب نقنع روحي، نجي معايا اللابتوب نتاعي، نجي ن connecter، ناخذ حلاب هذاك تاع القهوه. ناخذ الحلاب نتاع القهوه. Oui. ومرحبا بك. في اوبلادي. اوبلادي في ال Lac 1. في اوبلادي في ال Lac 1. L'indice le plus simple على كياس، نلقاو كياس، نلقاو Total. Total، ال siège نتاع Total تاخذ دور معاه. ولا شوبان ولا l'école نتاع ال Lac. Voilà، مرحبا. مرحبا بك، ميرسي.